أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. سبحان الله ما شاء الله يا الله ما شاء الله ما شاء الله. المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله.
ما شاء الله ما شاء الله. ونيسرك